السلام عليكم. اليوم ان شاء الله في هذا الفيديو غنبارطاجي معكم لي كاستيون اللي كتطرح غالبا في لونتروتيان دومبوش, في نهار لونتروتيان دومبوش. الوغ كيكونوا دي كاستيون اللي هما ستاندار. الى عجبكم الفيديو ديال اليوم ما تنساوش تخليو لنا دي كومونتير زوينين وتشتركوا معنا في القناه وتضغطوا على زر الجرس باش توصلوا باي جديد ديالنا. La première question, il y a parlez-moi de vous ou là, il y a des rigolets que parlez-moi de vos expériences directement. Qu'on bien détaillé, précise. Par exemple, le nom, prénom, l'âge, la situation familiale, les études, les drtouhom, les stages, les expériences djelkom, ou je connais comme chez expérience centre d'appel ou là ou le marra. Mohim Gahkam, le dexit, tu précises ouf la présentation djelkom. La deuxième question, c'est quoi un centre d'appel? Alors, le centre d'appel, c'est une société de service pour l'émission ou la réception. Soit avec le centre qui connaît l'émission ou le client, j'ai proposé les tels produits. Je sais pas, par exemple, qui proposait les produits cosmétiques ou qui proposait les mutuelle santé ou la mutuelle automobile. Ça dépend de l'activité de le centre. بالنسبه للريسبسيون الكليون هو اللي كيعيط لو سونتر باش يحلوا له شي مشكل كيكون عنده تكنيك ولا كيكون باغي يبدل شي كونطرا ولا مهم سا دابون على الكليون المشكل اللي كيكون عنده. مثلا نعطيكم واحد ليكزامبل, مثلا الكليون كيعيط على لو سونتر باش يبدل الكونطرا ديال لينيرجي ليكتريسيتي والغاز, هما غيشوفوا معاه شي سوليوشن باش يبدل الفورنيسور ديالو. الوغ لا كيسيون الثالثه, يقدر يقول لك كيل لو رول دو téléconseiller. Alors le rôle d'Yalo, c'est celui qui conseille, informe et assiste les clients de l'entreprise d'une part, et d'autre part qui participe au développement de l'entreprise, comme par exemple la télévente, la presse des rendez-vous ou bien la création de trafic. سؤال الرابع, يقدر يقول لك علاش اختاريتي لو سنتر ديالنا ou m'achetarais-tu chez centre آخر. علاش بغيتي تخدم معانا؟ الوغ هنايا تجاوبوا تقولوا مثلا اختاريتكم لحقاش عندكم دي كونديسيون دو ترافاي يناسبوني, لوغير يناسبني, لو سالير حتى هو موتيفون. مهم هاد الحويجات هادو اللي كيخليو الغوكروتور يثيق فيك ويقبلك باش تخدم معاه. سؤال موالي, يقدر يقول لك علاش بغيتي تخدم؟ C'est quoi le but? Alors, tu le bris بنخدم باش نشد salaire, باش نديفلوبي la carrière ديالي professionnelle, باش نولي شي واحد اللي يكون تايق في راسو كيهضر بطلاقه. Alors, قعد الحويجات هادو تسيتيهم وتنوطيهم باش في لو جور ديال لونتروتيان تجاوب على لي كيسيون ديال كاملين. Alors la question de Moualia, c'est quoi vos qualités et vos défauts? Alors les qualités, مثلاً, de Gololo, je suis une personne dynamique, sérieuse, ponctuelle, j'apprends très vite pour être à la hauteur, je fais beaucoup d'efforts pour atteindre les objectifs, مثلاً, بحال هاد الحويجات هادو. بالنسبة ل لي ديفو, تقدروا تقولوا مثلا الا ما كملتوش شي طاش في النهار ديالكم كتبرزطوا, ما كتحسوش براسكم الاز. مهم الا كانت شي ديفو فيكم تقدروا تزيدوها, سينو بلا ما تبقاش ما ياخذش عليكم موفيز امبريسيون, تحاولوا كاع ما تبينولوش لي ديفو ديالكم كاملين حتى تخدموا ان شاء الله, وديك الساعه هو غادي ديكوفري لي ديفو ديالكم وغادي يصححوا لكم افيك لو طون. السؤال الاخير وهو اسكو فو زافي دي كيسيون, هو فاش غتكملوا معاهم لونتروتيان غيسولك غادي يقول لك اسكو فو زافي دي كيسيون, انت غادي تسولو مثلا تسولو على السيرفيس اللي عندهم, واش عندهم غير سيرفيس ديال مثلا ديال واش كيديروا غير ليميسيون ولا كيديروا غير لا ريسبسيون, واش كيخدموا على برودوي واحد, شحال هما حالين داك لو سونتر. مهم تبوزي دي كيسيون تبينلو بلي راه عندك انتيغي بداك لو سونتر. هنا غادي تكون نهاية الفيديو ديال اليوم, ما تردوش تخليو لي كومونتير باش ان شاء الله نجاوبكم على كل التساؤلات ديالكم, ونتمنى التوفيق للجميع يا ربي, والى فيديو قادم ان شاء الله.